J'espère اللي عجبكم ال festival durant les 14 jours هذوما avec tout cet engouement تاع ال public اللي جانا الكل. يظل la réussite elle a été totale. هذا باش يزيد شجعنا عام الجاي on l'améliore, peut-être نجيبوا des noms اخرين peut-être, فهمت؟ ما c'est la réussite totale، فهمت؟ هي احسن سهريه تعديت؟ والله هما كلهم حلوين، mais تقعد باقي الحضرة هي اللي y a eu beaucoup de public اللي جا الحضره، donc كونش مع ال contexte نتاع رمضان، توانسة يحبوا الحضره، donc la preuve هي الحضرة اللي été programmée à deux reprises، البارح au début. كل يوم فما حاجة جديدة نجيبوها. عملنا des soirées ياسر محلاهم تعداو. Bon، احسن سواري فما الحضرة نتاع البارح، معناتها تعدت parfait على الاخر، كيما ستامبيلي زاد العباد عملت جو على الاخر، حاجة جديدة معناتها في grande surface، عباد تجي باش تشري تلقى فما événement، فما spectacle، فما جو، فما mood، فما كيف يزيدوا يعملوا جو اكثر. 14 jours تعداو ياسر محلاهم. خدمنا des hôtesses d'accueil احنا مع Tunisia Mall، بالحق تعديت معناتها expérience ياسر حلوه.